بشرونا عن صحتكم. وعليكم. والله سالم ان شاء الله، نحمد الله ونشكره على كل حال، بخير ماشيه الامور. انت شلونك؟ اولادك وضعك؟ والله انا بخير والاولاد بخير. معاويه ابني بيسلم عليه. الله يسلمه ويحفظه ان شاء الله. امين امين. سيد صلاح، امين يا رب. كنت جالس نعم انا خادمك. كنت خادم الحسين، خادم العترة، خادم محمد وآل محمد. ان شاء الله خادم وعبد لهم، مو بس خادم. لا كده انت مشرك. انت عارف انا بحب ليك الخير. لا نعم. لا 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 لا، انا اسف انا اسف. ماكو اشراك. نعم. لا خادمك ماكو اشراك. ليه يا شيخ؟ ما انا اقول انا عبد الزهرة. ما معنى عبد الزهرة؟ عبد إلها. بتعمل ايه يعني؟ عبد إلها. احنا عندنا حديث يقول قولوا فينا ما شئتم ونزهونا عن الربوبية. لا الحديث بيقول نزهونا، الحديث يقول نزهونا عن الربوبية وقولوا فينا ما شئتم. احسنت. وهي بالاصل اصل العباره وليس نزهونا، حتى عندكم انت سميت الفضاء وليس نزهونا. نعم. بل نزلونا. نزلونا يعني نقول لان تفضل انا يعني اسف. اذا قلنا تنزيه صارت الربوبيه فد شيء نعم ضعيف. يعني انا اقول لكن من تقول خالق رازق محيي مميت، لكن لا اقول اله. اي طبعا. احنا هذا انت بالنسبه لك هذا الشيء ما يمشي، احنا عندنا يمشي. طب ممكن انتم معرفتكم نعم. انتم معرفتكم بالائمه الناس حالهم حال، يعني علي بن ابي طالب وعمر وابو بكر سوى. لا الكاظم لا حال هارون سوى. لا المأمون لا يا شيخ سوى. احنا لا. خلينا اقول لك على النقطه ديت لو تسمح لي. طبعا احنا الحوار دوت حوار خاص بيني وبينك، فبالله عليك اوعى تسجل. لا انا اصلا انا ما ادخل بحوار. ليش شيخ رامي؟ خلينا اخذ بمساله النقاش بين السني والشيعي، يعني شبه العقيم. نعم. ليش؟ لان انا ممكن بيقول لك في حبوب منع خليني اخدمك. انا عقيدتي بالائمه عليهم السلام بينهم وبين رب فقط الربوبيه، ذاك يعبد دول لا يعبدون. يعني ما بين الامام والله سبحانه وتعالى فقط الربوبيه، انهم عباده بس ان هم لا هم هذا عقيدتي. انت شوف هسه تنظر لهم انت ناس عاديين يخطئون، لان انتم عندكم النبي يخطئ وعندكم النبي يبول وهو واقف. ما انا قلت لك قبل كده مساله النبي يبول وهو واقف ديت كان في سباطه قوم كان يتاذى ثوب النبي صلى الله عليه وسلم. اما عندك الامام المعصوم بيبول في فمك، لان لا باس من اكل غائط او بول المعصوم كما قال كالبيكان فليس فيه خبث او نتن، بل هم سبب في دخول الجنه. بس انا كنت عايز اقول لك على نقطه يا سيد بالله عليك. انت بتقول دلوقتي ان الائمه يخلقون ويرزقون. طيب هل وبعدين قلت احنا عندنا ان الامام علي وعمر سواسية، صح؟ عندكم انتم. لا انا ادين الله تبارك وتعالى ان عمر بن الخطاب افضل من علي رضي الله عنهم. النقطة الثانية بقى يا سيد. نعم دي بقى عقيدتي. النقطة الثانية يا سيد بدليل ان قدم وكان مع النبي صلى الله عليه وسلم دائما اكثر من علي رضي الله عنهما، وليس تنقصا من علي بن ابي طالب. النقطه الثانيه يا شيخ، انت بتقول الامام يعني نقول يخلق يرزق. طب الله سبحانه وتعالى قال ايه؟ يا ايها الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذين تدعون من دون الله لا يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. لو جمعت الائمه ال 12 اقسم برب الكعبه ما يعرفوا يخلقوا نصف ذبابه. دول اللي تدعون له مو الائمه، دول اللي تدعون له هذا الخطاب للكافرين وليس للمسلمين. يعني يجوز للمسلم ان يدعو غير الله، صح؟ للي يعبد الصنم، للي يعبد. طب لو انا دعيت غير الله يعني هؤلاء في الاصنام فقط؟ هذه الايه في الاصنام فقط؟ شوف شيخ رامي احنا راح ندخل بمطبات. انا ايش قلت لك؟ انا عندي راس سطر. الحوار عقيم. انت هسه على سبيل المثال اذا يجيك علي بن ابي طالب ويحاشيك بكلامي مستحيل تقنع. لا هقول له يا سيدي ومولاي وتاج راسي علي بن ابي طالب اين دليلك من القران؟ لان انا عارف ان سيدنا علي رضي الله عنه كان سنيا، اي اقسم برب الكعبه علي كان سني وفاطمه سنيه والحسن والحسين كانوا سنيين، ما كان عندهم لطم ولا تطبير ولا سب ولا تكفير ولا تحريف للقران. فين في القران ان احنا نقول في الامام علي ما شئنا الا ان نقول انه الفرق بينه وبين الله ان ربنا خلقهم فقط، ان ربنا ربهم؟ فين هذا الدليل من القران؟
خلينا اخدمك. انت ايش قلت؟ اذا يجيك علي بن ابي طالب تقول له يا سيدي يا مولاي اين الدليل؟ تاج راسي طبعا علي بن ابي طالب. احنا مثلا اكو روايه عن سلمان المحمدي او ابو ذر الغفاري رضوان الله عليهم، قال لو رايت علي يشرب الخمر لشربت الخمر. اعوذ بالله، هذا الكلام خطا يا شيخ. اصل علي مش اله وما فيش حد يعني انا اقول مثلا، يعني انا بحبك يا سيد، اقول لو رايت السيد صلاح بيولط به اقوم انا رايح يا سيد بالله. الكلام ده ما ينفعش، حرام بقى، ما تخليش عشان صلاح. لا بقى سيد صلاح، ما انت سيد ومن قال بقى، بلاش الكلام ده، ما طلعناش من شعورنا يا سيد. واحنا ساعات بنضرب امثله خارج الموضوع بتطلع غصب عننا. والله انا اسف، انا اسف يا سيد. خلينا اخدمك. من تقول رايت صلاح او رايت رامي، صلاح ورامي ليسوا علي بن ابي طالب. انا اقول لك علي بن ابي طالب الذي قال فيه رسول الله علي مع الحق والحق مع علي. يعني الحق كان مع الامام علي حينما بيع الاول والثاني والثالث. علي بن ابي طالب وصي، علي بن ابي طالب من انا مدينه العلم وعلي بابا. اول حاجه ما نقول علي بن ابي طالب وصي النبي صلى الله عليه وسلم، بس الامام علي قال في نهج البلاغه دعوني والتمسوا غيري. الامام علي قال في نهج البلاغه دعوني والتمسوا غيري. ولو قلنا علي انا مدينه العلم وعلي بابوها، يبقى علي مكانته في الامه اوسع من مكانه النبي صلى الله عليه وسلم. يبقى النبي ارسل لعلي فقط وعلي ارسل للامه، فهذا الحديث فيه طعن في النبي. عندك ايه كمان اقوله لك يا علي انا وانت ابواه هذه الامه. يعني الامام علي والنبي ابوي هذه الامه. في بقى اب وفي ام، مين الام فيهم عياذا بالله؟ ايه يا علي؟ انا وانت يا علي ابوي هذه الامه. هو الامام علي ابوك؟ انت ما تعرفش ابوك يا سيد؟ إيه طبعا ابوي. ابوك الامام علي؟ طبعا ابوي. وامك مين؟ وامك مين؟ جدي. وامك مين؟ احنا نسال وادعوهم لابائهم يوم القيامه. هسه امك وامي ما فيش ايه بتقول وادعوهم لابائهم يوم القيامه. وادعوهم لابائهم. احنا ابائنا وادعوهم لابائهم وخير. علي بن ابي طالب خلي خدمك. احنا عندنا حديث يقول لو عمر الانسان كذا وكذا وتصدق كذا وعبد كذا وكذا، كل الامور الدينيه بغير ولايه امير المؤمنين لا يشم ريح الجنه. اعوذ بالله. ريح الجنه. اي اعوذ بالله. هاي عندك، احنا ما نقول اعوذ بالله، انا اقول ولايه علي بن ابي طالب حصني. طب هي فين يا سماحه السيد؟ انا القران معايا والله اهوت، وانا قاعد في البيت على فكره عندي. اوعى تكون بتسجل المكالمه. القران فين في القران؟ خليني اخدمك يا شيخ رامي. نعم. القران الكريم قرآننا وكتابنا، واللي أنزل على صدر الحبيب محمد صلى الله عليه وآله، واللي قامت الحروب عليه. خلينا أخدمك. لكن القرآن هسه أنتم السنة مالناش دعوة بالسنة. وين في القرآن الإمام علي يا سيد؟ بس أوقف لي. القرآن عندكم كم تفسير إلا بالمذهب السني؟ عندنا تفسير العياشي، تفسير القمي، التيسير في تفسير القرآن للزبيدي، تفسير الفيض الكاشاني، تفسير الأمثل. جيد. دي تفاسيركم. لا هاي عندنا وعندكم انتم كم تفسير؟ مو الزمخشري. عندنا تفسيرات كثيرة للقرآن، لأن هذا القرآن من معجزة. الكلمة الآية الواحدة ممكن يطلع منها معاني كثيرة. يفتح الله تبارك وتعالى على رامي معنى، ويفتح على فلان معنى، ويفتح إلا المعممين لا يفتح لهم. أحسنت. احنا هسه بدون تجاوز جاي نحكي باحترام. أنا آسف. أنا قلت لك أنا آسف. بس ما نريد نتجاوز احنا. أنا آسف. لكن شو أقول؟ ابن عباس لما راح يحاجج الخوارج، امير المؤمنين قال له بما تحاججهم؟ قال له حاججهم بالقران والسنه. قال له الا تعلم ان القران حمال اوجه؟ يعني القران انت عندك راي بي وانا عندي راي بي. احنا عندنا انما يريد الله ليذهب الرجس عنكم بمحمد. لا خطا الايه انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس. انا نسيت انتوا الساده ما بتحفظوش القران، تحبوا المتعه والتفخيذ الرديعه. انا بهزر معاك. انا اسف. شوف ما اقول لك انت مو مؤدب. لا والله مؤدب، بهزر معاك يا سيد. احنا بقينا اصدقاء، مش انا خليت ولادي يكلموك. انا بهزر معاك. خليني اخدمك. انتم هسه عندكم تفخيذ رضيع، واحنا كمان عندنا تفخيذ رضيع. احنا هنيجي نفخد للرد عندكم. انا اسف. عندكم مثلا مو بتاريخكم عمر بن الخطاب. ده ما لناش دعوه بعمر. وما تحولش الموضوع يا سماحه السيد. ما انت اللي بتقول لي دلوقتي ابن عباس قال القران، يعني لابد ان انا اخذ القران من مين يا سيد؟ طب القران اهو، فين النبي قال قولوا في علي ما شئتم؟ وين النبي قال قولوا في علي ما شئتم؟ جيد. انت هسه كلامك حلو لطيف. سؤال من يجي عن ادب وعن استفهام وليس خلينا نقول احراج وكذا يكون مفيد.
اولا النبي صلى الله عليه واله لما احد العلماء لما سال الامام الصادق قال اين ذكرتم في القران؟ اين ذكركم؟ قال لك الانبياء كم عددهم؟ 120 124 الف نبي. مو تمام لو غلطان. مين اللي قال كده؟ الامام مين الاول؟ كان السؤال لمين؟ لا لاحد الائمه، الامام الصادق على ما اظن او الامام الباقر. نعم. لان احنا نعتبر عصر كله لعن كده بيت طبعا حكومات. المهم الامام قال في الاخر بقى، الامام قال اما قال له ذكر في القران يعني ماليش دعوه بمعاويه بقى، خلينا في الموضوع. واحد راح سال الامام قال له اين ذكركم في القران الكريم؟ الامام شنو قال له؟ مروان يا عم انا مالي ومال مروان يا عم، بالله عليك خلينا هنا يا ابو مروان.